السلام عليكم ومرحبا بكم في هذه la vidéo. ان شاء الله نلقاكم بصحة جيدة ونقول لكم نهاركم مبروك ونهاركم زين. اليوم جبت لكم ميني موسكوتشو بالكريمه الليمون، ما شاء الله جات تهبل، وصفه هايلة لعشاق الليمون. اروحوا معايا المقادير. Bon، المقادير تاعنا واش عندنا؟ عندنا 3 حبات تاع البيض، وعندي كاس سكر، وعندي كاس حليب، وكاس ونص كاس تاع الزيت. Voilà، نخلطوهم كامل، وعندي paquet la levure والفرينه و la vanille. درناهم في les moules تاعنا ودخلناهم يطيبوا. لهنا واش عندي؟ عندي 3 حبات بيض، عندي 2 مغارف كبار تاع المايزينا، عندي القارص تاعي كاس يعني صفيتو شوفوا، ونزيدولو الكاس تاع السكر، هاوليك لازم يكون مصفي. Voilà، ودرنا له 3 حبات تاع البيض تاعنا، هاوليك نكسرهم كامل، نخلطو كلش بارد في بارد هكذا باش ما يدرناش هذوك، باش ما يطيبلناش البيض تاعنا كي نديروه فوق النار. Voilà، نخلطو هكا شوية ومن بعد نزيدولو المايزينا تاعي اللي يكونوا 2 مغارف كبار تاع المايزينا، ونخلطو مليح مليح هكذا كما راكم تشوفوا، ونديروه فوق النار. فوق النار ما نساوش نخلو حنا نحركو هكا parce que باش ما تعقدلناش ودرنا دوك les grumeaux. شوفوا كيف جات، ما شاء الله جات رطبه وسهلة. كي نكملوها طيب نديرو مغرف كبيرة تاع الزبدة ونخلطوها حتى تذوب لنا ديك الزبدة ديالنا. Voilà، نخلطو مليح ونجيبو تبيسي هكذايا plat ولا هكذا غامق نديرو فيه ونديروها، لازم نفرشوها بيها ونخلوها باش تبرد. وانا نغطيه لهنا papier cellophane تاعي، لازم نغطيه، لازم هذاك السيلوفان تاعي يقيس هذاك اللي من الفوق، يقيسها باش ما ديرناش هذيك القشرة. Voilà، باش تبقى لنا lisse هكذا، وندخلوه للثلاجه، نغطوه كامل وندخلوه يبرد ونخلوه على راحتكم. نتوما كي ديروه ديروه وخلوه على راحته باش يبقى لكم مليح. هنا بعد ملي برد لي وكامل، شوفوا غير بالمغرف ولا بال fouet خلطوه normal. لهنايا ما ديروا لا batteur لا والو. وانا لهنا كملتو درتو لهنا في هاوليك بعد ملي طاب لي. شوفوا البسكويت تاعي، شوفوا كيفاش جا محمر، جا ما شاء الله. و les moules تاوعي شوفوا كيفاش جايين مثقوبين في الوسط. تحبوا ديروا شوكولا ديروا، تحبوا واش ديروا، حبيتوا ديروا. انا اخترت كريمة الليمون، شوفوا جات ما شاء الله، ودرت انا في la poche باش تجينا خدمة نقية. Voilà، نعمرو كامل هادوك les biscuits تاوعنا، نعمروهم كامل ونديروا لهم des rosaces هكذايا ولا ديروهم بالمغرف كيما حبيتو. Donc انا درت لهم كريمة الليمون، لازم تمشي معاها كريمة الليمون. وتحبوا ديروا لها وريقه تاع النعناع، انا finalement كان عندي النعناع ونسيتو ما درتوش، كان قدامي مالك درت له le zeste تاع القارص ثاني يجي مليح هكذا من الفوق ترشوه كامل. Même كي تاكلوا هذاك le goût تاع le zeste تاع القارص يعطينا نكهة ما شاء الله. Voilà، وديروا تقطعوا حبيبه تاع قارص des morceaux هكذا وتزينوا بها، كل وحده الاختيار تاعها كيفاش حبت تزين. انا اخترتهم هكذا جاو ما شاء الله. هذاك النهار كانوا جايين الضياف mais finalement عجبوهم بالبزاف ما شاء الله، surtout كي درتهم في les caissettes. شوفوا كيفاش جاو بالطبع والشان، جاو خفاف هشاش، وهذيك la crème نتوما تاكلو هي تسيل وحدها. شوفوا كيفاش جاو ما شاء الله، جاو هايلين هشيشين. ان شاء الله تجربوا هذه la recette وما فيها حتى مقادير كبار، كل حاجة نصيبوها في البيت تاعنا، البيض، السكر، الحليب، هادو دائما راهم عندنا في الدار. ان شاء الله يكون نال اعجابكم وان شاء الله اللي دخلت دير لي abonner و les j'aime وتفعل الجرس ليصلها كل جديد تاع ام شيشي. Voilà، نخليكم مع الوصفة هاي ليك، نقولكم بقاو على خير وتهلاو في روحتكم في المرة القادمة مع وصفه اخرى. Bye bye.